هاي انا حفيده وما خلصان منه، لعد كان مسوي بالناس الغروب. هسه شلون والله طقت روحي. نو جدي فد لزقه، هذا شلون كانوا متحملين ما ادري. نوب حتى من كذباني قمت اصدق. خلي قال لي سالفة عمود افلت لي ايدي وافلت. شو سووا لك؟ لا جدو جاي اقعدك على مود نكتب لنا مغامرة من مغامراتك. يا جدو غير تقعدنا من وقت. جدو دا تعبان، خلينا نروح للبيت نرتاح. مستحيل، ولك هو انا ايش ضال بعمره حتى غضي بالنوم ومذكراتي بعدني ما كاتب ربعها. شنو؟ ربعها؟ شلون؟ وبعد ثلاث ارباع. شلون؟ ولازم كلنا نكتبها. شلون؟ جدو انا بعد ما اقدر بوحدي، لو واحد من اخوتي، لو من ولد عمي مدلول يساعدني. ولك هو انا حاضر بيهم وما اخليهم يكتبون وياك، ملاكة الملاعين هم يشوفوني وهم يتبخرون. شاب بس انا انوليت. شلون؟ لا مو هيك، مو يمك جدي، بس اقول لك يلا يا عيني بلش. ايه بس خل اتذكر لك سالفة كون تسوى. ايه اكتب عندك. شو اكتب غير تحل ايدي؟ ها؟ وشنو انت ابويا تكتب بديك اثنينهن؟ شغال اخذ راحتي. مستحيل، ولك اكتب بذيك ايدك الاخرى. جدو انا يمناوي مو يسراوي، بس هاي خاطرك راح اكتب لك يسراوي. انت ردتها. يلا اكتب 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 ولك اكتب. وفي احدى اجازات السنوية والبالغه 30 يوما فقط لا غير، وانا عندما كنت اخذ غيلوله البيتية، اولا ابوك شنشول يقعدني ويقول لي ابويا اجت عليك سيارة من بغداد، وقلت له والنعاس في عيني ماذا يريدون؟ قل لهم غير موجود. وقال لهم؟ قال لهم. وماذا قالوا؟ قالوا قعدة نحن من وزارة الخارجية. وماذا قلت لهم؟ قلت لهم ماذا تريدون؟ وماذا قالوا؟ قالوا نريدك أن تسافر إلى هيئة الأمم المتحدة لحل مسألة عويصة لا يقدر على حلها إلا عريف مثلك محنك. وماذا قلت لهم؟ قلت له ولك هسه شلون نغضيها مصلاوي؟ جدي أنت قاعد غلغل غلغلت وياك. اكتب اكتب ولا تغلغل، يلا اكتب. جدو سؤال. اسأل يا بقى جدك. وزارة الخارجية ما عندهم دبلوماسيين يدزوهم للأمم المتحدة يجون عليك انت العريف الشرطة ياخذوك؟ جد دريت سألك وجيه منطغي ومتجذر وفي كنه الموضوع. الحمد لله. وأنا كما تعرفني ويعرفني الآخرون، وبعدما الخارجية نجدوا الداخلية وقالوا لهم ما عندكم زلمة متغطرس يحل لنا ويتفاوض ويا هيئة الأمم المتحدة ويجيب لنا حقنا؟ دقوا يا وزير الداخلية سمع بيهم وقال لهم وروح ابوي ما مش غير عريف شلتاغ يتفاوض لكم على حل هذه القضية الدبلوماسية. شو اقول لك بعد جدو؟ كمل جدو كمل. وأثناء الاجتماعات في مجلس الأمن قمت بإلغاء كلمة وثانية في قاعة هيئة الأمم المتحدة قلت فيها Ladies and gentlemen, excuse me. Good morning إذا كان صباحا، Good evening إذا كان مساء. أيوه. يوم قال Why you ما تحلون مشاكلكم إلا بالقنابل والمتفجرات؟ Why خايبين، why كل ما اجتمعتوا ما تطلعون خالين إلا تمردوا لكم بلد وتساوونا ويا القاع. Why التي هي عندنا ليش وبالفصحة لماذا؟ Why كل ما يطلع بيان شجب واستنكار أمريكا تنبس بالنص وتطقنا بفيتو. Why وذا يطلع القرار صالحنا كلكم تغلسون. Why ومن كثر الوايات العد والباطة شبدي لا أظل اليوم كله أويوي معناتها أقوله ونظل الصبح. وبهذه المناسبة الدبلوماسية العظيمة ومن هذا المنبر العزيز على قلبي وقلوب شعوب الدسيمة الجريحة أقول لكم جر وعدل، ترى ما تلومون إلا أرواحكم، وقد أذعر من أعذر. وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العريف الدبلوماسي غايد غوات سلك الدسيم البطلة شتاغ دغيفل مدعبل. جيب الكاس جيبه، جيب الكاس جيبه. وين احنا بكاس اسيا؟ عريف وروح مزعل سقطتهم، دوهنتهم، بوشتهم. خايب شو هو يا هليه يخطب بالهيئة. عريفي وانا شو وقت اخطب؟ ببطن عيني هسه خليك تخطب مندوبة تنزانيا. شنهي؟ تنزانيا. او روح ابوي يا دريد ان فكيت حلقك الا ترسى تبن. لا جدو جاي الثوب. ملطوم ولا كلمة احكي الحكاية وفكيت حلقك، شنو قصدك انا اكذب عليك؟ لا جدي محشوم، اصلا خطابك عالمي. لا صدق. وروح ابوك وتاريخي. شلون؟ بس جدو شلون تعلمت الانجليزي؟ خايب وانا في الطيارة قعدت بصف واحدة أمريكية شلونها معدلة تعدل، فأنا استقليت الموضوع وظليت أرطن وياها بالإنجليزي. Yes no she me he they her I am her you her her خو ماكو شي. على ما أضبط لك اللغة الإنجليزية على ايش على ظهر غلب على بكرة أبيها. أخوي زين ورا الخطاب ايش سويت؟ ولكن قلبت علي وكالات الانباء، ادش بمؤتمر صحفي واطلع من مؤتمر صحفي، ادش بمؤتمر صحفي واطلع من مؤتمر صحفي، على ما فحطت ومليت. ادري شو اخلي الضمد يساعدك؟ شنو اقول لك؟ انا اخلي هذا خمس العجب يتحدث بمكاني، ولك هذا يفشلنا يعرف يتمنطق هو. اي هذا حكيك اي صدق. وبعدين؟ او بعدين تطلع يا الرئيس الامريكي شايف الخطاب مال بهيئة الامم المتحدة بالتلفزيون، وودع علي اثنين من ربعه ولا شني؟ الرئيس الامريكي يريد يغابني، قلت لهم مستحيل. وبعدين؟ قلت لهم اني عايش اقعد وياه، انا سلمى عند طلابه وياه، شلون اقعد على فراشه؟ مستحيل، يريد يجي هو. وجاك؟ بلا شك. والغسل يا والله ولك شوية اثقل اثقل ولا تخزينا بين الاجانب، اثقل شوية. صار عريفي. يلا ولك يلا قل للصحفيين والوكالات الانباء العالمية خلي يطلعون برا القاعة، عندنا اجتماعات. يلا اخوتي الكل يغادر القاعة. اي عندنا اجتماعات، ورحم الله والديكم وما قصرتوا. وعود صورتي بالصفحه الاولى. وين الله والديها كون بصفحة الوفيات. عريفي اخلينا القاعة، اخذ راحتك. Mr. Shattar, I am very disappointed that I, the President of the United States of America, invited you to visit the White House, and you strongly refused. Why? السيد الرئيس يقول: أنا خائب الظن جدا لأن أنا رئيس الولايات المتحدة الأمريكية وجهت لك دعوة إلى زيارة البيت الأبيض ورفضت، لماذا؟ شوف بعد خالك، أنا هاي الرطينة كلها طقطقتها علي ما لي غرض بيها ولا أتحرك شعرة من شعر راس الموقر، والنوب بمغرغاتي وتقول لي why؟ أنا قال لك why. آخ والحليم بالإشارة يفهم ولو أنا أشك أنت حليم، وال why هاي قولها على روحك. بيوم ما حسرتونا ودمرتونا واحتليتونا، ولو احنا اولادنا هيش بالكفخات والشلالي طلعوكم. شوف شوف اقول لك البيننا وبينكم طلابه كبيرة كلش ما تنحل لا بفصول ولا بقعدات. وانني بهذه المناسبة السخيفة المريره اقول لكم والى كل الشعوب العنجهيه والمتغطرسه: اخي لقد جاوز الظالمون المدى وان غدا لناظره غريب. حياك. ومن قال يا افراد السلك الهشاوس السلك يناديكم. تحب المسلسلات والبرامج العراقية؟ دوس subscribe وخليك ويانا.